حسبالكم دايما طاكوس و les sandwichs. ما قالت لي ندير لكم هذه، قالت لي ما يليق لكم غير هذه في هذا البرد. قال لك غدوه الشتا. تليتلي الله الله. نشفى لها في 2019 ديت الباكالوريا تاعي، من بعد قلت est-ce que ندخل نقرا ولا نتبع tendance actuelle وندير تيك توك. من بعد القرار النهائي قلت نديرهم في زوج، انا ماذا بيا ننجح في قرايتي وماذا بيا ننجح في التيك توك. ولا غير تاكلو حاجة سخونة هكا صح راحة البطن، ماشي ديما les sandwichs. شو تليتلي الله الله بالزبده والحليب ديروه يترغدن. تليتلي هو لسان الطير اللي ما يعرفوش. بسم الله، قسم بالله غير طبسي هكا سخون يرد الروح ولا غير البطن يستراح. في 2019 قلت لكم كنت في قارة صعيبة، من بعد كي خايرت اني نقرا ونكمل تيك توك قلت انا كيفاش راح نتحصل على عدد كبير تاع les abonnés، انا راني zéro abonné، صعيبة باش تطلع في تيك توك. الحمد لله كلشي جا مع الوقت. مع الاول صح كانت très difficile وما كنتش نعرف fonctionnalité بيضا وكاع، درت غلطه بحت زوج حسابات، من بعد كانت مع الوقت تعلمت صوالح بزاف. الانسان غير يدخل domaine يتعلم صوالح بزاف. كملت الطبسي ليكي مش مليح تخلو في الطبسي، حبه ما تخلوهاش. واحد قالك حق الزاوش، الزاوش كاتب له ربي رزقه، ما تخافش عليه. كون انت حنا لنا زواوش.